أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. ومن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. إن الله سميع عليم. ومن خاف من موص جنافا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم.